هلا السلام، حياك حياك. الله يحييك، يا هلا، شلونك؟ شو اخبارك؟ حياك حياك. شو مسوي؟ السلام عليكم. عليكم السلام. السلام. ها سلام. والله متكدر احسن ما شر. والله ما شر يا اخوك، بس انفصلت. انفصلت من الدوام؟ اي دوام يبا، طلقت. اي طلقت. قلت لك يا اخوي لا تستعجل، انت مستعجل لازم تدفع. على العموم اسوي لك شاي. يلا سيدي معك ان شاء الله. مو قلت لك راح يطلق بسرعة؟ انا قايلك من قلت لك هذا رجال مو مال زواج، اللي عباله بنات الناس لعبه. تشوفه اي والله، شوفه شلون انت ما تستاهل جيك بسرعة، تشوفه بسرعة طلق اقل من سنة. يا اخي الولد الولد. يلا هذا الحكم، يلا شوفه. العب عدلها. شنو هذا؟ ايش قاط انت؟ هذا الجيكر والله عدلها يا حبيبي. يلا قوم ام خالد. نعم، ايش تبي بعد؟ ام خالد باكر الصبح برجع واخذ الولد. ولا كل مرة على هالحال؟ خلاص درينا ان عندك رؤية. ترى انا بعد شوي عندي party وماني فاضيتلك. باكر الصبح الساعة 10 انتي تاخذ ولدك من الخدامة، لأن أنا ما راح أكون في البيت. وشوف 10:05 بالليل الولد مو في البيت، والله لا أشرشحك بالمخاطر وأخليك ما تسوى بيته، وأخليهم يحطون عليك ضبط وحضان ويتلونك نفس الكلب يا كلب. خرا عليك خرا. السلام. هلا عبد الله. ايش فيك يا اخوي؟ ما في شيء يا اخي، ربعك ما منهم فايده. انا تعال. انت توك مطلق صح؟ توني مزفت قول. ليش؟ وين؟ على الله. اقول لك شغله، يبغى استانس واستمتع بالحياة. ايش ماخذ من هالدنيا؟ طلقت واحدة، خذ لك الثانية. الله ما كثر المطلقات، ايش كثرهم؟ ولا وتاخذها وتستانس، تقعد معها 6 شهور ودق على قفاها قرف وبعدها طلقها. ولما نطلقها اعطها النفقة من القرض. صدقك انت، والثانية والثالثة وانت اللي ماشي. هذا انا مسويها قدامك. شنو هذا؟ ايش قاعد يصير؟ ايش قاعد يصير؟ شب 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 ولا كلمة شب. انت راعي ديوانية هنا ربعك. شب شب. وانت قدام مرتك تحاكيك صدق بيت ومشاكل، بس ما عندك شخصية؟ ولا كلمة. انت شب شب شب. انت ليش تقول شب؟ ما تحكي شب، انت ايش قاعد تقول حق؟ شنو هذا؟ مطلقات لعبة عندكم، مطلقات لعبة يعني ترى خواتنا هم. مثل ما هم خواتكم وتلعب عليهم، بعدين حتى الريال مطلق، انت اللي سويت بيه شيء، يعني هذا الريال ترى خوش واحد، بس ربعه ونظراتكم حقه هم اللي خربوه. ما لكم فايده. خبره.